AKA المتمرد حتى لك فن. واش عشيري تخيل معايا الواقع فحال شي لوحة وانا الرسام، تخيل معايا شنو نقدر نرسم الخاوة ديالي. Yo لو كان الواقع لوحة، لو كنت انا الرسام، نرسم كل الالوان، نرسم كل الاحلام، نرسم من طنجة حتى القويرة كلشي هايز الاعلام، نرسم بلادي زادت 1000 خطوة للقدام، نرسم شحال من مدرسة الاطفال فيكم الاقلام، كلشي قاري وخدام، الامية غير اوهام، بطالة غير كلام، في لسان الناس القدام، لا سرقة لا اجرام، لو قاروا لا احترام، نرسم سبيطارات كبار دالعين في كل مكان، دكاترة بزاف والشعب يداوى بالمجان، نرسم البرلمان وناس فيهم الامان، خدامين نهار وليل باش انا نعيش مزيان، نرسم ولد الدرويش يقرا مع ولد فلان، والفرق اللي كاين بيناتهم في النقطة. صراحة انا اللي فرحان انني مشارك في هذه المبادرة هذه، يعني فهمتيني، ما كيعجبنا نعملوا شي حاجة اللي تفيد الشباب، فهمتيني، يعني اللي يفيدنا، اللي استطاع، يعني اللي في المستطاع، فهمتي كيفاش. فالحمد لله يعني توفقنا، وان شاء الله باقي الخير ان شاء الله القدام. وانا انا انا اللي فرحان بهذا الشيء هذا، يعني وانا اللي شرفني انني جيت للحومه ديال الشرف بالضبط، الجمعية ديال الشرف للتنمية، وكنتمنى يكون هذا الشيء بداية ديال الخير ان شاء الله. الجديد اختي، دابا راك عارفه رمضان على الابواب، فغادي غيكون الجديد بالحق مور رمضان ان شاء الله.